ناس راهم مخترقين في وسط الاحرار، كانوا يمدوا المعلومات لرجال الامن باش يحاصروا خوتنا الاحرار. كل هاد الامور خوتي les côtés négatifs في هاد les 2 jours تاع هاد les 2 semaines، les deux sorties اللي درناهم. بصح كاينه حاجة خوتي لازم نتفاهموا على حاجة، هاد les deux sorties حنا دوكا بعد ما حنا malgré مشينا مع خاوتنا، malgré كنا ضد الخروج في هذا التوقيت، وانما وقفنا مع خاوتنا باش ما يقولوش كما كانوا يهضروا ويخرجوا في الكلام، parce que هما يعرفوا كيفاش يقيسوا les sentiments تاع الاحرار. يقول لك اللي ما يخرجش بارد واللي ما يخرجش كذا واللي ما يخرجش كذا، ils font ça exprès. خاوتي حنا المسيرات هذوما تاع les 2 semaines خدموا النظام الغير شرعي اكثر من يخدموا الثورة تاعنا و bien sûr الحراك تاعنا. علاش خدموا العصابة؟ العصابة كانت حابة في هاد الزوج مسيرات، كانت حابة تطيح المعنويات تاع الشعب الجزائري والاحرار بصفة خاصة. علاش؟ كانوا على بالهم كي يديروا un appel تاع les sorties في هذا التوقيت بالذات، كما على بالكم خاوتي الجوامع ما كاش، transport ما كاش، الانترنت ما كاش، بالجمعة يغلقوا كلش، حالين كلش، وانما كي تلحق الجمعة يغلقوا كلش. bien sûr كاين ناس بزاف راهم en congé، كاين ناس راهم en vacances، donc على بالهم بلي ما راحش تنجح 100% هاد المسيرات. donc كانوا حابين ي profiter و l'occasion باش يخرجوا تاني ابواق اللي تقول لك voilà الحراك برد والحراك ومات والحراك. donc حنا من هذا المنبر انا نتكلم باسمي و bien sûr personnel، les deux sorties اللي خرجناهم مشبوهين خوتي، وكانوا كما يقول لك كانوا organisés من عند المخابرات، هما اللي كانوا حابين نخرجوا بهذا التوقيت. علاش نقول لكم علاش؟ لان خوتي حنا وكان نحلوا نديروا تحليل صغير لهاد les deux sorties اللي درناهم، هاد les deux sorties اللي درناهم السمانه هذه والسمانه اللي فاتت، نشوفوا الحوايج السلبية اكثر من الحوايج الايجابية. حنا شفنا اعتقالات، شفنا اسقاط المعنويات تاع الشعب الجزائري وتاع الاحرار، شفنا بلي الثورة تاعنا راهي مخترقه. هادو الحوايج ايجابية، بلي كاين بزاف خاوتنا il faut faire attention، il faut faire attention. ماشي جميع اللي يخرج معاك في المسيرة حر، وماشي جميع اللي partager معاك وي communiquer معاك في الفيسبوك معناتها حر. رانا مدسوسين partout خاوتي، partout. حتى كاين عباد راهم يخرجوا معنا في المسيرات وناس راهي تخدم مع مخابرات، راهي تمد الاسامي، راهي تمد الاماكن، راهي تمد المواعيد، راهي تمد كل شيء. donc خاوتي il faut faire très attention، on est infiltré partout. حتى في الفيسبوك كاين des gens، واش لاحظت انا، كاين ناس راهم يدخلوا معايا يوميا في الفيسبوك وي commenter و لي ويشكروا لي وي partager و لي، بصح كي تدخل ال profil تاعو ما عنده حتى تصويره تاعو ولا في الحراك ولا تصويره تاع يجي ي commenter لك بارك الله فيك الثورة مستمرة وكذا، بصح تدخل ليه demander باش يطلع معاك ما يطلعش. مازال ما شفناش حتى الوجوه تاعهم، هما يتبعوا كاع les lives تاعنا، على بالهم كاع واش نهضروا، واش نقولوا، واش نتفاهموا، واش نديروا. donc خاوتي حنا علاش رانا نحكيو وانا on lance des appels باش يتنظم هذا الحراك. كي يتنظم الحراك خاوتي هاد الخونة وهاد المدسوسين كاع يبانوا. donc خاوتي حنا دوك واش قلنا؟ لازم لنا un petit réglage لهاد الثورة تاعنا. le réglage هو نسيو كيفاش نلخصو هاد les deux sorties تاعنا، نلخصوهم deux mots، trois mots، نشوفوا واش هما الحوايج اللي درناهم. Papillon il est très malade، il va opérer، son docteur lui a demandé. سمحوا لي خاوتي. bon خونا محمد علاليا قال لنا Papillon il est très malade، il va opérer. Son docteur lui a demandé de l'argent pour l'opération, a demandé pour lui venir à l'aide. Lancer cet appel Hakim parce que bon خاوتي قبل ما نزيدو développer le sujet تاعنا، خونا بابيون كاع راهو معروف في الساحة مع الاحرار، راهو مريض خاوتي، وقالوا لنا جاونا اخبار، ان شاء الله bien sûr ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. انا والله ما كانت عندي المعلومة، ما رانيش في Alger، donc هذا وين جاتني المعلومة من عند خويا محمد، قال لكم بلي راهو مريض خونا Papillon. Vous lancez l'appel اللي يقدر يعاونو، خاصة parce que لازم له تعجل عليه عملية جراحية، والعملية الجراحية على بالكم في الجزائر ça coûte l'argent. Donc خاوتي اللي يقدر يعاون خونا Papillon bien sûr يعطيه الصحة، و j'espère نوقفوا مع خونا Papillon، bien sûr خونا حر من الأحرار. Malgré الظروف كما شفتوا خوتي، انا كاين ناس والله درت معاه live، كاين ناس demandaوه باش يعاونوه، il a refusé. خوتي، ماشي انسان انتهازي ولا هذا، دوك انسان، جميع انسان حب يعاون خونا بابيون. Bien sûr كاين جماعة تما في Alger يسيو كيفاش يكونتاكتيوه ولا يلحقوا به. دوك يسيو، دوك نشوفوا المعلومات وين راهو exactement باش نسيو نلحقوا له العون. الوضعية تاعو لازم تلتزم عملية جراحيه، كان لابد من اعلان الخروج. كنا شوف خويا محمد، le problème ماشي في المسيرات، parce que حنا حبوا يلعبونا على les sentiments. كاين واحد الجماعة راهي تخدم في Alger، parce que كيما على بالكم هاد العصابة راهي خايفة خايفة خايفه، والمشكل تاعها الكبير هو المسيرات في الجزائر. والمسيره في الجزائر واش داروا؟ راهم مخترقين partout يا جماعه، رانا مخترقين partout. كاين ناس اللي دايرهم انت هما هادو ناس زعامه وناس كدا، هما à la fin مخترقين وناس عملاء، وراهم يخدموا مع العصابه، راهم يدوا خاوتنا للتهلكه ويطيحوا المعنويات تاع الاحرار. فهمتوا خوتي؟ انا c'est pas intéressant نديرو une sortie باش يدونا 200 ولا 300 personnes، d'accord؟ وهذيك la sortie ما تجيب ni plus ni moins، d'accord؟ Au contraire راه يطيح المعنويات تاع الشعب، بلي une fois تخلص la sortie شوفوا الشعب بارد، الحراك برد، الحراك كدا كيما راكم تشوفوا. Donc حنا il faut faire très attention خاوتي، les appels anonymes تاع الخروج تاع المسيرات il faut pas prendre en considération. كان ماشي جماعة اللي يجي يقول لي حول حول معناتها نروح انا نمشي، ماناش bourrés يا جماعه، faut faire très attention. شوفوا خاوتي le déclic، ما تقلقوا ما والو، راهو جاي ال déclic، راهو جاي. هذا الحراك راهو رباني، le déclic راهو جاي، راهو جاي، راهو جاي. راهم جايين les inondations، راهو جاي الشتاء. جماعة الدولة ما عندهاش باش تقابل، الدولة ما عندهاش باش تقابل. شوف la première goutte تاع الشتاء، غير تبدا الشتاء la première goutte دير كارثة في البلاد. Donc il faut s'attendre à tout، وعلى بالكم واش معناتها. حنا كل شيء، شوف الدولة هذه ما عندها باش تقابل، باك تقول بالا دايرين في بالهم بهاد les appels تاع الخرجات اللي كنتو ديروهم منا، وراكم تخرجوا خاوتنا باش تعتقلوهم، وراكم تطيحوا في المعنويات تاع الشعب، ياك؟ Tôt ou tard الشعب يخرج لكم، يخرج لكم. علاش يخرج لكم؟ يخرج لكم parce que ما عندكمش باش تقابل. اي جاية الشتاء، d'accord؟ ودوك يبانوا العيوب، العيوب تاعكم كاع يبانوا، كيما في الصيف بان العيوب تاعكم، في الشتاء ثاني تبان العيوب تاعكم. انا عمري ما شفت نتوما كنتو تقولوا الحراك مات، الحراك مات. علاش راكم غارقين جوامع؟ علاش راكم غارقين transport بالجمعه؟ وعلاش قوة الامن راهم كاع بالجمعة خارجين؟ ياك القوة، ياك الحراك ميت ومات وبرد، ها علاش راكم خايفين من الحراك؟ كي مات الحراك normalement ما تخافوش منه، ما تغلقش الجامع. العالم كاع فاتحين الجوامع بالجمعة والناس كاع تصلي، les plages محلولين، Club des Pins محلول، ياك؟ ال mini وال deux pièces محلولين بالجمعه، ياك؟ جاتكم غير الجمعه، ما كاش الجمعة في الجامع، الجمعة ما كاش، ياك؟ هذا هو اللي dérangea. وكان جا الحراك مات، افتحوا الجوامع وكان كنتو رجال، افتحوا transport ولا كنتو رجال، ياك؟ حراك مات، افتحوا transport وفتحوا الجوامع، نعتوا لكم ولا الحراك مات ولا مازال ما ماتش. هذا واش نقدروا نقول لكم في هذا الباب تاع الحراك مات، اللي راكم تحلوا الابواق تاعكم تقولوا الثورة ماتت. حنا على بالنا بلي المسيرات كي تاع البارح كي تاع السمانه اللي فاتت كانت organisée من طرف المخابرات، وكاين عصابة وكاين عباد ils sont infiltrés في Alger، راهم يخرجوا الكلمات وراهم يسخنوا في الغاشي باش يطيحوهم في le piège. Il faut faire très attention يا جماعه. كان عبادهم يخدموا مع المخابرات ديالها، وكان عبادهم يخرجوا على جال مصالح شخصيه، ماهمش يخرجوا على جال البلاد، فهمتوا؟ خاصة في Alger، Alger اغلبية كاع ils sont infiltrés يا جماعه. ماشي جميع اللي يخرج معاك المسيرة ما انت انسان مواطن صالح، d'accord؟ Donc يا خوتي واش نحكي لكم، كاينه une petite chose à faire. راكو حابين تسمعوا واش لازم علينا دوكا حاليا باش ينجح الثوره؟ انا نقولها لكم، c'est facile. Donc كل ولايه، par exemple نبداو نقولوا في Alger، نعطيكم un exemple Alger، وهذا l'exemple تاع Alger يمد كاع les exemples تاع les ولاية. Par exemple في Alger كل واحد يشوف secteur تاعو، ينشط في الحراك وكذا، يكون sérieux كذا، ينشط. فهمتوا واش يدير؟ يدير l'application signal، يتلاقى مع خاوته تما في الحومه. هذه نهضروا باش نديها لكم من الان حتى كل واحد يدير l'application signal، يتلاقى مع واحد وليد ال secteur تاعو، يتبادلوا les numéros téléphone، يطلعوا في ال signal تاعو، يفورمي un groupe، d'accord؟ former un groupe تاع 20، 30، 50، 100، 200. المهم كل واحد يفورمي un groupe، d'accord؟ قصروا بال signal. هذاك le groupe il est en contact، par exemple ال groupe تاع باب الواد il est en contact مع ال groupe تاع شمانخ بال signal، كيف كيف هكذا خاوتي. Vous créez des groupes في ال signal، باش ما نقولكمش تنظموا انتم. شغل تبان لكم تنظيم شغل حاجة كبيرة والتنسيقيه تبان لكم شغل ما تنظموش، ما تنظموش. ديروا les applications signal كاع à travers 48 ولايه، طلعوها، parce que كيما على بالكم الفيسبوك والميسنجر ماهمش مأمنين يا جماعه. باش نكونوا على بالكم، ميسنجر شغل راكم تخدموا مع المخابرات، راكم تعطوا لهم في المعلومات. ميسنجر والفيسبوك، والاحرار اللي تنشط ويعرفونا بالواحد، اللي راهم fichés، اللي راهم دايرين لهم الاخر les dossiers كذا، كاع راهم يتبعوا الفيسبوك تاعكم وكاع راهم يتبعوا les ميسنجر تاعكم. Donc جميع كلمه، جميع هضره تهضرها راهي مسجله عندهم. Donc باش ديروا des contacts sécurisés، il faut faire، نعاود نكرر، il faut faire l'application signal. ديروا des groupes à travers les ولايه، كل واحد يدير groupe في الحومه تاعو، ال quartier تاعو، ال secteur تاعو هكذا. هذاك ال groupe toujours يكون واحد فيهم ولا زوج عنده contact مع groupe تاع ال deuxième، نقولوا تاع الحراش، تاع الحراش، تاع شامونيف، تاع شامونيف، تاع كذا، تاع كذا. Hop، vous formez un groupe à travers la wilaya d'Alger. Exemple، هذا ال groupe تاع la wilaya d'Alger غدوه من غدوه يحب يدير contact مع ال groupe في بجايه، كاين ثاني groupe في بجاية عندهم le signal، كيف كيف يتعاملوا بال signal، parce que ال signal خاوتي ما يقدرش يخترقوه العصابه. خويا عبدو، هذا ال signal c'est une application كيما الفايبر. شفت الفايبر؟ الفايبر c'est la même chose، تعيط يشوفك، تشوفو، تبعث له message vocal، يبعث لك، vous formez des groupes، فهمت؟ كيما الفايبر، c'est la même chose. ادخل تلقى le signal، طلع l'application، نحي الفايبر ولا نحي كاش application اللي ما عندوش l'espace، نحيو كاش application ما تسعقوهاش، طلعوا ال signal application تري. شو خاوتي، اللي يقدر يبعثها لي في le live هذا يبعثها لي، فهمتوا؟ باش يقدروا خاوتنا يطلعوها. انا المهم راني بعثها ال maximum، اللي ما عندوش يبعث لي message، يقول لي envoie-moi، نبعث لك l'application تاع le signal. هكذا خاوتي، vous faites l'application تاع le signal، vous formez des groupes à travers les ولايا، و les groupes يكونوا مامنين، ماشي جميع واحد تشوفو تروح تمدلو ال numéro يدخل معاك في ال groupe، d'accord؟ Il faut vraiment تعرفوا عباد تاع confiance. Même حنا دوك في Alger يا جماعه، الناس وكان دوك جبدوا اسماوات نتوما تشوكاو شكون اللي راهم يمدوا في المعلومات، فهمتوا؟ تشوكاو. حنا على بالنا كاع، même نتوما اللي كنتو تخدموا معاهم على بالنا بكم، malgré راكم معنا في الحراك وراكم تمشوا معنا وديروا معنا وقفات وديروا معنا كلش، على بالنا بلي راكم تخدموا مع المخابرات وراكم تعطوا لهم بالطالع كاع، ونعرفوكم. غير تجوا نتوما يبداو الاعتقالات، ياك هم يعرفوكم جماعة ورانا روبيريناكم. حتى انت اللي في شمانه في تبيع الخضرة وعلى بالنا بك، باك تقول رانا راقدين. خصنا غير شوية تنظيم جماعه، تنظيم باذن الله ما بقى لهمش، اقسم بالله ما بقى لهم. نتنظموا برك خاوتي، والمعنويات مرتفعة خاوتي. حنا هاد les jours، هاد الايامات هادوما، les deux sorties، au contraire رفدنا منهم بزاف حوايج. هم كشفوا لنا الخونة، كشفوا لنا العملاء، فهمتوا الجماعه؟ كشفوا لنا هاد les appels anonymes اللي يجونا من عند المخابرات باش نخرجوا. هما لهم بدا بهم نديروا هاد les sorties باش يطيحوا لنا المعنويات تاعنا ويعتقلوا اللي راهم ينشطوا في الحراك. هذا هو الهدف من هاد الخرجات الزوج اللي داروهم لنا هاد السمانه والسمانه اللي فاتت. تحول حول، اللي جابوا الكلمة تحول حول هذوك هما الجماعه. فهمتوا خوتي؟ Donc il faut faire très تنظيم.